بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني من الفيديو اللي فات. دلوقتي معلش سامحوني اني مش بنزل فيديوهات كل يوم. عشان بس انتوا عارفين، الولاد والبيت وكمان تصوير ومونتاج، فده صعب عليا شوية. نوني كمان بقى لها كام يوم تعبانة شوية، فادعوا لها كده ربنا يا رب يشفيها ويبارك لي فيهم. و ادعوا لي كمان انا بقى ربنا يقويني عشان اقدر انزل لكم الفيديوهات اللي بحاول اجهزها لكم بقالي فترة. هنبتدي النهاردة فيديو بتاعنا، فيديو حلو جدا. احنا مكملين في سلسلة الاكلات الموفرة قبل رمضان عشان نحضر نفسنا لميزانية رمضان الجامدة جدا. طبعا عندنا كلنا دلوقتي في الغلاء ده، يعني ربنا يا رب كده يرحمنا من عنده آمم، يعدّي الأيام دي على خير يا رب. عفوًا. آآ، ده هيبقى عندنا رمضان والعيد، وكلّنا طبعًا عندنا ولاد ربنا يبارك لنا فيهم، وعايزين نفرّحهم ب هدايا وزينة رمضان وكمان فوانيس. إحنا يا كبار كلّنا بنبقى مستنيين الفانوس بتاع رمضان ده كل سنة، وكمان عندنا لبس عيد عايزين ميزانية جامدة جدًا. وربنا يا رب يرفع عننا الغلاء والوباء والبلاء يا رب، ويقدّر أزواجنا ويديهم الصحة والعافية ويوسّع في أرزاقهم يا رب ويبارك فيها، عشان يقدروا بجد يعدّوا الأيام الصعبة دي على خير. فيعني مساهمةً مننا كده، وكل ست جدعة أصيلة طالعة من بيت اتعلّمت فيه إنها إزاي تساند جوزها، وإزاي تُقف جنبه في محنته. بتحاول على قد ما تقدر إن هي تخلّي المركب تفضل ماشية بنفس الوتيرة، أو على الأقل بتحاول تفضل قريّبة من اللي هي كانت متعودة عليه، واللي بيتها كان متعوّد عليه وولادها متعودين عليه. ما بتحاولش تقصّر، بس بتحاول توازن الدنيا شوية عشان تعدّي الفترة دي على خير. فعلى قد ما بنقدر بنحاول نوفّر، طبعًا مش هنحرم ولادنا ومش هنحرم نفسنا، بس بنحاول نوفّر على قد ما نقدر. فالأكلة بتاعتنا الحلوة الجامدة دي اللي شكلها يفتح النِفس، كلّها معمولة بربع كيلو لحمة. أيوه، ربع كيلو لحمة مفرومة. هنعمل منّه كام أكلة وهيعجبوا الولاد جدًا، وهيعجبوا كمان أزواجنا. وإن شاء الله لو جرّبتيها كده هتشوفي وهيدعي لِك ويقول لِك تسلم إيدِك يا سِت الكل. هنسمّي الله كده ونبتدي النهارده نشوف معانا إيه. معانا بيضتين، ومعانا كوباية ونُص من الدقيق، عليهم ذرة ملح ومعلقة baking powder. وهنشوف هنعمل إيه، عجينة إيه دي مش عجينة، إحنا هنعمل النهارده كريب. هنجهّز دلوقتي عجينة الكريب عشان هنعمل كانيلوني. هنعمله بطريقة بسيطة جدًا وسهلة. معانا كوبايتين من اللبن، ممكن لبن حليب أو لبن بودر. أنا دلوقتي بصراحة لإن اللبن برضه غِلي، ربنا يا رب كده يرحمنا، غِلي وسعره بقى عالي جدًا، ف باجيب لبن بودر سعره كويس معقول مش وِحِش، وكمان آآ يعني كخامة حلو مش وِحِش بصراحة. في نوعين باجيبهم، في نوع اسمه ميرو، سعره أقل من نيدو، بس بنفس الطعم تقريبًا يعني، طعمه حلو أوي وأرخص من نيدو. وفي كمان باجيبه سايب من عند العطار، بيبقى أرخص. بس السايب بتاع العطار ده أنا باستعمله مثلًا لو هاحطه في بسكوت، هاحطه في كيك، هاحطه في حاجة مش هتبان أوي. لكن اللي هو الميرو ده باعمل منه حاجة مثلًا زي كده، لو هاعمل كريب، لو هاعمل حاجة محتاجة لبن وما عنديش لبن حليب باعمل منه، فبيبقى طعمه حلو أوي برضه، ومش بيأثّر في الوصفة خالص. ضربنا بقى البيضتين في الخلاط. النهارده كل حاجة في الخلاط، ممكن تضربيهم على إيدِك كمان برضه يعني. معلش آسفة النهارده مش عارفة في حاجة في زوري كده غريبة. فضربنا بقى البيضتين في الخلاط، ومعاهم فلفل أسود، شوية فلفل أسود صغيرين وشوية ملح.
لو هنعمل منه حلو هتبقى بنفس المقادير بالضبط، بس هنشيل الفلفل الأسود وهنحط شوية ملح صغيرين جدًا، مش هنخلّي العجينة تبقى مالحة، تمام. فإحنا ضربنا بقى دلوقتي كده البيضتين وحطينا الكوباية ونُص دقيق، كوبايتين لبن، آمم وذرة الملح ومعلقة بيكنج باودر، وضربناهم مع بعض لحد أمّا حسينا بقى إن ما فيش تكتلات خالص، وهنسيبه يهدى على جنب تقريبًا من نُص ساعة لساعة، هنلاقي قوامه هيتخن معانا شوية، وهنبتدي نخففه واحدة واحدة لحد ما نوصل القوام اللي هاوريه لكم. ومعانا بتنجانتين كده حلوين، قشرناهم وقطعناهم، شِلنا القشر منهم وقطعناهم، ورشيت عليهم رشة ملح، وسِبتهم على جنب عشان يصفّوا المَيّة اللي فيهم. وعندنا كمان فلفل أخضر ولحمة مفرومة، طماطم وخيار، وعندنا شوية رز باقيين. الرز بقى دلوقتي طبعًا وصل سعره في بعض الأماكن يعني ل25 جنيه و20 جنيه، النوع اللي هو يعني شغال كده بنلاقيه ب18 جنيه. فطبعًا أي حبّة رز اوعي ترميهم، اوعي ترميهم. يعني لو فرضًا إحنا طبعًا كل الناس دلوقتي بقت بتعمل على القد بالضبط يعني، حتى لو اتبقى منِّك يا ستي حبّة رز ما ترميهمش خالص، تعالي هاقول لِك بقى تعملي بيهم إيه النهارده. هنقلي البتنجان على النار، وهنحط في طاسة تانية شوية زيت، يعني نقطتين كده زيت عشان هنعمل الكريب بتاعنا. هنا كان عدّى تقريبًا ساعة إلا ربع على إن عجينة الكريب هديت يعني، فقوامها كان تقِل وزوّدته شوية، ممكن تزوّديه شوية لبن وشوية أو شوية مَيّة عادي جدًا. هنفُكّه شوية كده ونسيبه برضه يهدى بتاع 5 دقايق كده وبعدين نبدأ نقلي. هنقلي إزاي بقى كلّكم شايفين أهو، في الطاسة أنا باحط نقطتين زيت وبعدين بانزل بالكبشة بتاعتي، مقدار الكبشة يعمل لي كريباية أهو بُصّوا حجم الطبق عمل كريباية حلوة ومش رفيّعة أوي يعني، فيها سُمك شوية كده. أنا بانزل بالكبشة كده وبعدين بالِف الطاسة بإيدي كده أخلّيه إيه، ياخد شكل الطاسة يعني القاعدة بتاعة الطاسة. مش عايزة أقول لكم بجد العجينة ديّة جرّبوها إن شاء الله هتعجبكم وهتبقى حلوة أوي وممكن تعتمدوها كحلو، نحشيها بقى شوكولاتة، نحشيها مكسرات، نحشيها سكر بودرة، نعمل شوية سيرب كده شربات نسقيها بيه، أي حاجة مش هتقول لأ. حبة مربى، معلقتين مربى عندِك، ممكن نحشيها سكر وحبة قرفة، أي نوع حشو هيبقى حلو أوي وهيضبط معاكم وهيبقى طعمها حلو أوي، أوي، أوي. البتنجان بتاعي أهو أنا برضه حاطاه على النار وباقلّبه واحدة، واحدة، وباطلّعه نُص سِوَى مش مستوي أوي يعني مش عايزاه يتهري عشان أنا لسه هاحطه في بقية الخلطة بتاعته، فأنا هاحطه لسه في خلطة كمان فمش عايزاه يتهري مني. وهاكمّل ببقية الكمية بتاعة الكريب كلّها. ما تخافوش إن هي إحنا لو جهّزناها من قبلها يعني لو حمّرناه كلّه، يعني جهّزنا الكريب كلّه وحطيناه على جنب لحد لمّا نعمل مثلًا الخلطة أو هنعمل أي حاجة تانية أو جالنا أي حاجة وانشغلنا، فعادي مش هيجرى له أي حاجة. يعني أنا كانت نوني برضه يعني مش بتسيبني وقت طويل إن أنا أخلّص الأكلة كلّها، بتخلّيني أروح لها شوية وأكمّل شوية ما بيجراش أي حاجة يعني تمام. بس والبنات اللي لسه متجوزين جديد وما بيعرفوش يعملوا الكريب، في دلوقتي بقى الطاسة بتاعة الكريب والمعلقة بتاعته والدنيا بقت سهلة يعني، فممكن تعمليه بكل سهولة. وزي ما انت بقى زي ما انتوا عايزين بقى، عايزين حجم الكريباية يبقى قد ايه بنزود العجين، يعني عايزينها تبقى كبيرة بنزود، عايزينها تبقى صغيرة بنقلل، وحسب كمان حجم الطاسة، يعني حجم الطاسة كمان بيتحكم في حجم الكريباية نفسها. وهنكمل بقى بقية قلي البتنجان. لما بنرش عليه الملح وبنسيبه في المصفى كده ينزل المية اللي فيه دي، الحركة دي بتخليه ما يشربش زيت كتير. يعني لو كنت شفته في أول الفيديو أنا حطيت شوية الزيت ما زودتش تاني، يعني ما دلوقتي طبعا كمان أسعار الزيت بقت نار خالص يعني، فبنحاول على قد ما نقدر إن احنا نحافظ عليه. بس فباقول لكم بقى الحركة بتاعة البتنجان ديّة لمّا بنعصره كمان من المَيّة اللي فيه،
ما بيشربش زيت خالص، وبيبقى طعمه كمان ألذ، ولا بتلاقيه بقى كَش ولا حجمه قَل ولا اتحرق منِّك ولا أي حاجة، هتلاقيه تمام يعني حلو أوي. ودلوقتي كمان سعره رخيص مش غالي، يعني دول كانوا تقريبًا ب2 جنيه ونُص. يعني أنا جايبة نُص كيلو، ما كانش كتير، وربع فلفل، و والربع كيلو اللحمة المفرومة، هو ده اللي كان إيه، يعني يعتبر أكتر حاجة كانت مخلّية الأكلة يعني فيها مصاريف شوية. التكلفة يعني بتاعتها كانت هو ربع كيلو لحمة، لكن بقية المكونات بصراحة يعني الحمد لله يعني بسيطة وفي متناول أي حد. تمام، بس وهنقلي كمان شوية فلفل، يعني كام واحدة كده قطعتهم نضفتهم من البذر وقطعتهم شرايح كده صغيرة، وهنقليهم عشان نحطهم في آم، المسقعة بتاعتنا. هنعمل بتنجان مسقعة بس بطريقة حلوة ولذيذة وسهلة، وكمان جديدة. يعني في ناس بتعمل المسقعة يا إما باللحمة المفرومة يا إما بالصلصة. تمام كده، فهنعملها النهاردة بطريقة بقى مختلفة شوية. كده كنا تقريبا خلصنا كمية الكريب بتاعتي كلها، و نزلت بمعلقة سمنة كده حلوة عشان هعمل العصاج. احنا دلوقتي جهزنا بقى، قلينا البدنجان والفلفل وعملنا الكريب، هنعمل العصاج بتاعنا. كام بصلاية كده حلوين محترمين، يعني عشان احنا محتاجين كمية العصاج تكتر شوية. طبعا زيت اللي اتبقى من قلية البدنجان اهو اخدناه برضو، ما سيبناهوش يعني هنستخدم كل حاجة. شوية بقى ملح وشوية فلفل اسود كالعادة، وشوية كمان بابريكا هنحطهم على العصاج. الجديد بقى هنحط كمان رشة قرفة، وممكن تحطي بقى البهارات اللي انت عايزاها. برضو انا حطيت واحدة مرقة دجاج وشوية قرفة، ومع ده كل ده مع اللحمة. وحطيت كمان فلفل اخضر، قطعت كام واحدة فلفل كده مربعات صغيرة كده وحطيتها مع العصاج. انا عايزة العصاج بتاعي يبقى ياما، وفي نفس الوقت برضو انا مش عاملاه بصل وفلفل بس، يعني كمان يبقى مغذي. يعني الفلفل طبعا الكوبي عارفين كلنا، الفلفل اللي هو الرومي او في ناس بتقول عليه الكوبي، آم، كله حديد وفيتامين، يعني فحلو قوي مغذي للاولاد، وكمان للحوامل برضو. دي معلومة كنت عارفاها من الدكتورة، لانه كان في نسبة حديد عالية، لان كان عندي في الاخر كده شوية انيميا، فكانت الدكتورة نصحتني بالفلفل مع العسل والبنجر والسبانخ، الحاجات اللي هي فيها حديد، يعني ده من الحاجات من ضمن الخضار اللي فيه حديد. تمام، وقطعنا بقى ايه فص توم كده، يعني 3 فصوص توم كبار، وهنعمل بيهم ايه التقلية بتاعة المسقعة بتاعتنا. احنا خلصنا العصاج اهو حطيناه على جنب، انا ما حطيتش فيه ولا طماطم ولا صلصه، سيبته زي ما هو كده. وادي ال3 فصوص توم الكبار بتوعنا اهم، هنشوحهم كده في معلقه سمنه او شويه زيت اللي متوفر عندك. طبعا الاكل بتاعنا ده كل ما بنحط له مثلا يعني معلقه سمنه بلدي في الاكل طبعا بتفرق كتير، بتخلي الاكل يروح في حته تانية خالص. بس لو مش متوفر خلاص هنعمل ايه يعني دلوقتي كنتوا عارفين، الناس اللي بتتابعني كانت عارفة ان انا بعمل القشطة وبحوشها وبعملها سمنة. لكن دلوقتي بقى يعني مش بجيب بصراحة اللبن كتير، اللي هو من الفلاحين يعني، لان كل اسبوع تقريبا دلوقتي بسعر مختلف. بس فحطينا بقى على الثوم اللي شوحناه، كنت ضاربة طماطمتين كده في الخلاط ومعلقتين صلصة ومكعب مرقة. كده بقت الصلصة بتاعتي جاهزة. هنعمل ايه بقى دلوقتي؟ هنحشي الكريب بتاعنا. جبت البايركس او الصينية الحاجة اللي هندخل فيها الكريب الكانيلوني بقى في الفرن، وحطيت فيه معلقتين من الصلصة اللي انا عملتها من تحت. وهحشي بقى الكريب بتاعي اهو بالعصاج، وهحطه في البايركس اللي انا هدخله الفرن. هنا انا مش محتاجة الفرن يكون حامي قوي، فانا ما ولعتوش من قبلها بمدة.
أنا سِبته زي ما هو بصراحة، يعني سِبت الفرن ما ولّعتوش غير لمّا جهّزت الصواني اللي هتدخل عندي الفرن. هنكمّل الكمية كلّها أهي بتاعتنا، وشايفين بقى بُصّوا العجينة عاملة إزاي، مع إنها كانت قعدت فترة برضه، يعني أنا ما جهّزتش على طول الأكل، كانت قعدت فترة بس طرية وجميلة زي ما هي، ولا بقى بتتقطّع ولا بتتشقّق ولا نشفت ولا أي حاجة. العجينة كانت بصراحة جميلة، جميلة، وعجبت الولاد جدًا، وبألف هنا وشفا على قلوبهم يا رب كده. عجبهم الكريب وأكلوا منّه. وكان طعمه حلو أوي، ويا رب كده يكون بألف هنا على قلوبهم وعلى قلوبكم يا رب كده إن شاء الله وتجربوه. وما تبخلوش عليا بقى كده في النص باللايك الكومنت الحلو منكم اللي بيدعمني ويخليني اخد طاقة كده ايجابية واكمل ان شاء الله بقية الفيديوهات في القناة. وعندي امل في ربنا كبير بجد. الحمد لله من التعليقات يعني كام تعليق يتعدّوا على الإيد، بس بصراحة فرقوا معايا أوي في التشجيع إن أنا أكمّل القناة وما أوقّفش. كُلّنا عارفين إن في الأول كده بتبقى الدنيا صعبة شوية. بس بجد الكام comment اللي جُه لي ادّوني طاقة بجد، يعني ربنا يا رب كده يبارك فيهم الناس اللي علّقت بجد وفرّحتني، ربنا يا رب يفرّح قلوبهم هم كمان يا رب كده إن شاء الله. هنجيب البايركس التاني بقى اللي هنحط فيه المسقعة بتاعتنا العظيمة بقى بجد، مش عايزة اقول لكم كان طعمها رهيب رهيب. جربوها وان شاء الله هتعجبكم. في ناس بتخلط البتنجان مع الفلفل كده بالصلصة الاول وبعدين تحطه في البايركس وتحط عليه من فوق بس الجبنة او البشاميل او الحاجة اللي هتغطي بيها الوش. وفي ناس بتعمله بالبشاميل بس ما بتحطش فيه صلصة. فانا لا، النهارده بقى افتكرت كده الفيلم بتاع فيلم كده كلنا بنحبه بتاع سعاد حسني الله يرحمها. بتاع صغيرة على الحب لما كان سد مرداش كان واقف بيعمل لها مسقعة في المطبخ. افتكرت ان هو كان بيعملها كده راق بدنجان وراق لحمة مفرومة. طبعا هو كان بيحط فيها سنيبر، فاحنا مش هنحط سنيبر، هنحط بقى ايه، هنحط صلصة. فانا حطيت رق فلفل وبعدين رق بدنجان ورق لحمة مفرومة، وهرجع ارص نفس الرصة تاني كده لحد ما اخلص الكمية اللي عندي. وشايفين ما شاء الله يعني نص كيلو بتنجان عمل لي بايركس حلو محترم. وهحط كمان رق لحمة مفرومة اهو. بصوا بقى الربع كيلو لحمة مفرومة عمل لي شوية عصاج قد ايه، عملنا منهم كام اكلة اهو. وهحط عليها بقى ايه الصلصة بتاعتي اهي. بقية الصلصة اللي انا عاملاها بالتومة بجد كانت طعمها رهيب. يعني انا ما خلطتش بقى الصلصة فيها كلها، انا حاطة من تحت الفلفل وبتنجان واللحمة المفرومة وبعدين حطيت من فوق الايه الصلصة بس. وهحط من فوقيهم بقى خالص من فوق خالص ايه البشاميل بتاعي. الله أكبر يا شايفين بقى الكريب بتاعي كان تحفة ازاي. دلوقتي بقى هجهز البشاميل معاكم واحدة واحدة اهو. حطينا السمنة على النار وهنحط معلقتين كبار او 3 دقيق. هنقلب بقى كده لحد لما الدقيق بتاعي بصوا يسيح ازاي. يعني الطاسة كانت سخنة، السمنة كانت سخنة، فالزيت الدقيق قصدي يتحمر معايا بسرعة. انا ما بحبوش بصراحة يغمق عشان ما يغمقليش لون البشاميل، بحب لون البشاميل يبقى ابيض فاتح كده. فنزلت باللبن وهزود بقى، انا زودت مية، كان عندي تقريبا دول كانوا بقيت كيلو، يعني كنا شربنا منه بالليل في العشاء، وده اللي اتبقى منه حطيتهم على البشاميل بتاعي. وهفضل اقلب بقى لحد لما يختفي كل الدقيق او والتكتلات، ما يبقاش فيه تكتلات خالص في البشاميل، يبقى القوام بتاعه كله كده ايه سايب. وانا عايزاه القوام بتاعه يبقى تقيل شويه كريمي، يعني مش عايزاه يبقى خفيف زي الميه، لان انا مش هعمل بيه مكرونه ولا حاجه، انا يا دوب هستعمله بس للوش. فانا عايزه الوش بتاعي يبقى سميك عشان يبقى الشكل بتاعه باين كأني مثلا حاطه جبنه من فوق. انا ما عنديش بصراحه، ما كانش عندي جبنه خالص. فمش هحط غير البشاميل بس عايزه اقول لكم ادى نتيجه في الاخر حلوه قوي.
وكلكم لو رجعنا الأول الفيديو شفتوا الصواني وهي طالعة شكلها عامل ازاي من الفرن. آه، حلو قوي، وبصراحة الطعم كمان كان رهيب. يعني جربوها بجد ان شاء الله مش هتندموا، جربوها هتعجبكم. وهي أكلة موفرة اقتصادية في سلسلة توفير الميزانية لرمضان. وإن شاء الله يا رب كده يحسن ما بين إيدينا وإيديكم دايما يا رب، ويجعل بيوتنا دايما عمرانة بالخير، ويجعلنا دايما كده مدبرين موفرين لأزواجنا عشان نرحمهم من الغلاء ده شوية، بدل ما نقعد كده ايه نطلب طلبات زيادة زيادة زيادة. إيه، يحسوا ان احنا دايما ايه واقفين كده في ظهرهم كده وجنبهم لحد ما نعدي ان شاء الله الأزمة اللي احنا فيها على خير. ربنا يا رب كده يرفع الغلاء عن البلاد يا رب، بلادنا وبلاد المسلمين أجمعين يا رب العالمين. غطينا بقى الكانيلوني بتاعنا بالبشاميل، وهنغطي كمان المسقعة البشاميل برضو. بس غطينا الوش كله اهو. بس كده تمام. انا رجعت حطيت بقى كمية اكتر على الكانيلوني بصراحة. والكمية الحبة اللي اتبقوا دول بقى تعالوا بقى، ايوه الرز بقى اللي اتبقى عندنا هنعمل فيه ايه؟ ده رز بشعرية. رز بشعرية فتن، هتحطي رز بشعرية، رز بشعرية والله. وعايزة اقول لكم هيبقى طعمه حلو قوي، جربوه بجد هيعجبكم ان شاء الله، وهيعجب الولاد بقى لانه حاجة جديدة عليهم. وكمان الولاد بيحبوا دايما التست اللي هو القرمشة ده، اي حاجة بتقرمش بيبقى بالنسبة لهم رهيبة. فحطينا بقية البشاميل اللي عندي، مش هنرميه طبعا ومش هنرمي الرز برضو. حطينا بقية البشاميل عليه وعجناه، وبقينا شوية عصاج. صح، هنعمل بيهم ايه بقى؟ هنحشي بيهم ايه؟ الرز. ايه ده، هنعمل محشي رز؟ بس بجد يعني جربوه، حاولوا كده عدوا الموضوع وجربوه هيعجبكم والله العظيم بجد هيعجبكم. وعايزه اقول لكم ان هو ممكن ينفع برز ابيض طبعا عادي يعني. اللي خلاه ينفع برز بشعريه مش هينفع برز ابيض؟ لا هينفع برز ابيض برضه. فانا كنت في الاول جيت احشي واحده كده لقيت فيها رز مكتل على بعض، ففكيتهم الاول وبعدين رجعت بقى اعمل. انا اخدت كميه اهو في ايدي، وبعدين يعني عملت فيها تجويف شبه تجويف كده شويه عشان اعرف احشي، احط جواه العصاج بتاعي بالمعلقه كده اهو. حطيت وبعدين هحاول ان انا اقفل الكوره بتاعتي عشان العصاج يبقى جوه بس ما يبقاش باين من بره. وطبعا هنقدر نتحكم في حجم الكورة زي ما احنا عايزين، هنعملها كبيرة نعملها صغيرة نعملها وسط زي ما احنا عايزين. بصوا انا حبة الرز عملوا معايا الكام كورة دول. وعندنا كيس فيجيتار وحبة لبن. شايفين حبة لبن صغيرين خالص، يا دوب انا هبل بس الكورة من بره وهنزلها في الفيجيتار. ممكن طبعا تستعملي فيجيتار سايب، ممكن نستعمل دقيق ونحط عليه معلقة نشا وشوية بهارات عادي جدا برضو تمام. يعني كله هينفع، اي نوع هينفع، بس المهم ان احنا نغطي الكرة بتاعتنا من بره عشان لو حطيناها في الزيت وهي من غير اي حاجة هتسيح وتفك مننا في الزيت، وهتلزق كمان يعني هتبقى مش لذيذة خالص يعني. لكن لازم نعمل لها الكفر ده من بره عشان ما تسيحش مني في الزيت، عشان تفضل ايه متماسكة ومحافظة على شكلها، تفضل كورة كده يعني. ومش عايزة اقول لكم بجد عجبت الولاد قوي وعجبهم طعمها، وكمان جوزي بصراحة عجبته الفكرة ان هي حلوة. وطبعا ما ضيعناش الرز ما رميناهوش، وكمان ما اكلتهوش الرز بايت فطعمه بقى مغير مثلا، لان جوزي من الناس اللي ما بتحبش الاكل البايت، فكده بالنسبة له الموضوع تمام. نأسف لهذا العطل يا جماعة، هنوني كانت على رجلي معلش. بس بايديا كده لميت الفيجيتار على جنب كده عشان ما يلزقش مني في الطبق، و آه، يكفي معايا الكام واحدة اللي فاضلين دول. بس فاتفقنا اي نوع ممكن نستعمله عادي جدا، وطبعا الزيت يكون غزير شوية. يعني انا عملت في طاسة صغيرة عشان الزيت يبقى عندي عالي، والحمد لله الطاسة قضت يعني، اخدت العدد كله مرة واحدة. انا ما فصلتش وعملت على جزئين ولا حاجة، هي اخدتهم كلهم مرة واحدة.
فكده بقينا نقدر نستغل الرز البايت في طريقة عمل حاجة كويسة. وطبعا اللبن بيخلي الحاجة من بره تبقى تاخد لون بسرعة. مش هعمل في بيض، انا عملتهم في حبة لبن وخلاص. ممكن يعني اللي عايز يعمل بدل اللبن بيضاية ممكن عادي جدا. بس هي الكمية بتاعتي كلها اخد جت مرة واحدة في الطاسة اهي. واتبقى كمان من الفيجيتار، يعني الكيس عمل معايا الكمية كلها واتبقى منه شوية كمان. وبرضه مش هرميهم، انا شلتهم بصراحة، نستعملهم في اي حاجة تانية ان شاء الله. دايما زي ما اتعودنا برضو نفضل كده ذكر الله دايما في لساننا واحنا بنشتغل واحنا بنعمل اي حاجة في البيت، عشان ربنا يبارك لنا فيها ويبارك في صحتنا ويبارك في ارزاقنا، يبارك في اولادنا. ونسأله كده من فضله العظيم انه يفضل دايما كده البركة في بيوتنا دايما يا رب. ويقدرنا ويقوينا ويدينا الصحة والعافية على خدمة أولادنا وتربيتهم، وإن احنا نطلعهم صالحين بارين بينا. اللهم امين يا رب. يعني هفضل اقلب كده فيهم كل شوية لحد لما احس انه اخدوا اللون اللي انا عايزاه كله تمام. مش هغمقهم قوي، هخليهم يعني ياخدوا اللون ايه، يعني يا دوب ذهبي كده حلو كده، عشان يبقوا مقرمشين من بره، ما تبقوش ما نحسوش ما نحسش ان احنا فصلنا الدنيا، يعني من بره حاجة ومن جوه حاجة تانية. لا، كل ما بيقعدوا في الزيت شوية كل ما بيبقوا كمان من جوه بياخدوا نفس التست الطعم. ومن بره مش عايزينهم يتحرقوا عشان ما يبقاش طعمه مغير يعني، فنحاول نوصل الدنيا. فانا هسيبهم في الزيت كده واقلب فيهم لحد لما ياخدوا لون ذهبي حلو. وهنطلعهم دلوقتي وتشوفوا شكلهم هيبقى عامل ازاي، بجد رهيب. جربوه ان شاء الله تعجبكم، وتدعموني بلايك ودعوة حلوة منكم كده توصلني وتفرحني وتفرح قلبي، يفرح قلبكم انتوا كمان يا رب، اللهم امين. دايما متابعي الكرام اللي بجد وجودكم شرف ليا وطاقة معنوية بجد كبيرة جدا. وكومنتاتكم ولايكاتكم تاج على راسي من فوق. ربنا كده يا رب يحسن ما بين ايديا دايما، واقدر اقدم لكم الوصفات اللي تعجبكم وتنول رضاكم، وتكون عند حسن ظنكم دايما يا رب. واتشجع اني اقف قدام الكاميرا اكتر، لان لسه بصراحة الخطوة دي مش عارفة اخدها. فشجعوني كده ان شاء الله عشان اقدر اكمل في القناة واوصل للي نفسي فيه، واقدم دايما حاجات مفيدة للناس وتفيد غيري بجد. يعني هو ده يعني طبعا كلنا بنبقى بنعمل حاجة عشان نساعد أزواجنا، مش هنكر ده، بس كمان نفسي أفيد الناس اللي كانت بتبقى مثلا بتدوق من أكلي وتقول لي الله نفسنا نتعلم نعمل زيك، وصفات حلوة مش مكلفة وكمان لذيذة. فأكون قدرت إن أنا أوصّل ده للناس اللي كانوا عايزين يتعلّموا ويقدروا ينفّذوا الوصفات وتعجبهم، وهُم كمان برضه ما يبخلوش عليّا بلايك ويدعموني. شايفين بقى الصواني لمّا خرجت من الفرن شكلها رهيب. هنا كان الولاد ما شاء الله بالهنا والشفا كده أكلوا من الكريب، فكان دول اللي اتبقوا من الصينية. والكرات دي أهي كمان شايفين بقى، بُصّوا عملت طبقة مقرمشة من برّه، و من جوه طرية، وطعمها بجد لذيذ، طعمها حلو قوي. جربوها ان شاء الله هتعجبكم. وشوية سلطة خضراء والمسقعة الرهيبة بتاعتنا اهي. كان عندي طبق شوربة عدس كده حطيته برضو جنب الأكل. مش هنرمي حاجة، ومش هنعمل حاجة مكلفة، ومش مش هتنول مش يعني مش هنخلي حد يتضايق ان احنا عملنا حاجات مكلفة الايام دي، لان في ناس كتير طالعة تتكلم على النت بجد ان الاسعار غالية، والناس اللي بتقول ان احنا نقدر نوفر في الميزانية، ده الكلام ده مش صح. وان احنا نتقي الله في ان احنا ازاي الاكل ده مش بيتكلف.
الحاجات معاكم قدّامكم أهي، وأنا باقول الحاجة بالأسعار كمان، وربنا يا رب يقدّرني إن أنا أقدّم لكم أكلات موفّرة أكتر. ما تنسونيش في اللايك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.